سلام على احلى واروع متابعين لقناه بسمة الحلويات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوصفة تاع اليوم حتكون flan prestige، بما انه رمضان ناكلوا ال flan بزاف، ولكن بطريقة ماشي كما موالفين نقدموها. Flan زايد زايد شوية garniture، شوية تقديم، شوية مكونات، ويعطينا مذاق رائع رائع جدا، والمنظر ولا اروع كما راكم تلاحظوا. اللي يشوفوا محال يقول بلي هذا flan، يجي هايل هايل هايل. مقادير بسيطة جدا، النتيجة تيجي هايلة. اذا عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا بال j'aime، les commentaires وال partage. هذه هي، نروحوا نشوفوا المقادير تاع ال flan prestige تاعنا. واش نحتاجو المقادير؟ نحتاج له زوج كيسان حليب، مقادير بسيطة جدا. تحبوا هنا تضاعفوا الكمية ضاعفوا، كيما هنايا انا زوج كيسان حليب خرجوا لي هذوك les verrines اللي شفتوهم كبار، والكاس ناقص باه نديرو هذيك الكريمة اللي من فوق. نضيف مع زوج كيسان حليب تاعي، نحط معاهم مغرف سكر ومغرف معمره مليح كيما راكم تلاحظوا مايزينا نشا، ونضيف لها زوج مغارف flan chocolat. هنا تحبوا ديروا flan chocolat، flan caramel، flan fraise، كاينين ال flan بالنكهات عديدة، النكهة اللي تحبوها نتوما. هذه هي، نخلط المكونات تاعي ونحطهم على النار، نقعد نحرك نحرك ما نحيش يدي خلاص حتى نحس المزيج تاعي باللي تقال لي وبدا يدير هذوك الفقايعات، نعرفوا باللي طاب، نحيه ونجي ونكملوا الوصفة مع. هنا بعد ما تقالي الخليط تاعي نجيو هنا نحي كاس كما راكم تلاحظوا تاع ال flan تاعي، نحطو بجيه، وهذاك اللي قعد لي نحطو في les verrines اللي راح نقدم فيهم. ما نعمرهمش مليح، نحطو نص برك باه من بعد نكملوا التزيين تاعنا كما راكم تلاحظوا. نخليهم يبردوا وبجيه يحكموا رواحيهم مليح ونكملوا ال flan تاعنا. بعد ما برد لي هنايا تاعي ال flan اللي كنت نحيته بجيه، نحطو في ال pétrin ولا اللي عندها batteur، ونضيف معاه زوج مغارف زوج مغارف crème chantilly، ونضربهم مليح. نطلع الماء الخليط تاعي اللي هو كاس تاع ال flan اللي كنت نحيته وزوج مغارف crème chantilly. هذه هي. هنا بعد ما برد لي ال flan وطلعت هذيك الكريمة تاعي، نجيو نمونطيو تاعنا ال flan. هنا البسكوي هذا اللي اي بسكوي حابين، انا استعملت هذا، نتكسروا برك بيديا كما راكم تلاحظوا، نتفتفوا ونحطوا كطبقه ثانية كما راكم تلاحظوا. ما نشمخوه ما والو parce que من بعد راح يرطاب لي مع ال flan. ولا ونحطوا هنا banane كما راكم تلاحظوا قصيتو دوائر، نحطو كطبقه ثالثة فوق ال flan تاعي. ومن بعد نجيبو la crème هذيك اللي كنت طلعتها ال flan تاعي وال crème chantilly، وندير des rosaces من فوق كما راكم تلاحظوا. هكا نشبح تاعي ال flan يجي هايل، اللي يشوفو يقول محال flan، يجي هايل هايل. من فوق تزيين كيما تحبوا، تزيدوا sauce chocolat، sauce fraise، تحبوا تخليوهم كيما راهم، تحبوا تزيدوا لهم الكاوكاو من فوق، les amandes effilées، تزيين اختياري. هذه هي الوصفة اللي كانت معنا نهار اليوم، نتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم، وصحة رمضانكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جديدة. سلام.